هو فكره هل ابقى متخصص في حاجه وافضل قاعد لها كده واذاكرها كويس جدا وابقى ما بعملش غيرها، ولا ابقى مالتي تاسكر؟ يعني في ناس كتير بتشوف ان المالتي تاسكينج دي حاجه وحشه او دي صاحب بالين كذاب والكلام ده، بس يعني هي مش لازم مالتي تاسكينج ان انا بعمل حاجتين في نفس الوقت. لا، انا بعمل حاجه دلوقتي من مثلا 9 ل 5 انا شغال على حاجه، ومن 5 ل 9 انا شغال على حاجه تانية. فانا بشوف ان ده ضروري جدا جدا دلوقتي. يعني بيقال ان مثلا ان انت عندك في حاجه اسمها تي شيب اكسبيرينس وفي الاي شيب اكسبيرينس. ايه الكلام ده؟ ان انت يبقى عندك مهاره في مجال واحد بس، فانت كده عامل زي حرف الاي، انت متخصص بشكل رأسي في قطاع واحد بس. لكن احنا الجيل اللي احنا فيه دلوقتي او البيزنس والطريقه اللي احنا بنشتغل بيها دلوقتي محتاجه تي شيب. انا متخصص في حاجه بشكل رأسي، ولكن عندي معرفه بشكل افقي في مجالات تانية كتير. ده بيخلي عندي تعدد لمصادر الدخل، ما بقاش معتمد على شركه واحده او مكان واحد. احنا شفنا اكبر شركات في العالم بتسرح اعمال. احنا مش بنتكلم على شركه صغيره، شركه الحاج محمود ده هتسرح ناس، لا، بنتكلم على ميتا وتويتر وتسلا، شركات كبيره ومش بيسرح واحد ولا اتنين. شغال في تويتر بقى واحسن شركه بتاع الناس بتمشي. وده يعني مش بس عشان ايلون ماسك يعني بيحب يعمل حاجات غريبه، لكن في ناس الوضع الاقتصادي بيضغط على الشركه ومضطرين انهم يعملوا حاجه زي كده. لو انا معتمد على دخلي من الشركه بس، فده انا مهدد، مفيش حاجه اسمها استقرار وظيفي، ممكن بكره خلاص انت مش موجود. لكن لما يبقى عندي اللي هي السايد كيك كده او في حاجه فريلانسيه جنبها، فده يساعدني. فعندي مثلا كورسات، عندي استشارات، عندي ببيع تيشرتات، ببيع منتجات بسيطه، اونلاين ستور كده، بماركت لحاجه انا بعرف اعملها. مش لازم انا، ممكن تبقى مراتي بتعرف تعملها وانا بسوق لها. حلو قوي. يعني يبقى في كده فاميلي بيزنس على قد ايه انا ومراتي وابني وخلاص، فاهم؟ حلو تبقى قوي، حاجه حلو كده. قوي. انا بشوف ان ده ضروري جدا جدا، يعني ما ينفعش نستغنى عنه.